أسعد الله جميع أوقاتكم أعضائنا الكرام مع التحديث المستمر كل يوم أربعاء للتحليلات الفنية. بداية شهدنا قوة بشكل كبير جدا على اندكس الدولار. تحدثنا أنه منطقة ال 113.40 تعتبر مقاومة قوية جدا على مستوى الفريم الشهري، مقاومة شهر تقريبا 3 في 2001، لكن الواضح انه تم كسرها يوم الاثنين افتتاح الاسواق واغلق اعلى منها، فهذا بدل على استمرارية الصعود الى مستويات جديدة وهي القمة التاريخية، وهي منطقة ال 117 تقريبا 117.50، يعني في المناطق هذه يعني المتوقع استمرارية الصعود خلال الأسبوع الحالي، وإمكانية صعوده أيضا خلال الأسبوع القادم بإذن الله تعالى، وعند قمة ال 117.40 تقريبا وهي قمة 2001، يعني تعتبر يعني قمة لم يصلها منذ الوقت ذاك. فمن هناك نشهد إن شاء الله ضعف أو تراجع للدولار وقوة للعملات. بالنسبة للذهب يعني اقتربنا من الهدف الأول وهي منطقة ال 1700 أو 1612، ومستمرين للهدف الثاني وهي مستويات ال 1588 بإذن الله تعالى. بالنسبة للباوند دولار يعني كانت منطقة ال 1.0770 منطقة قوية جدا، إلا أنه كان افتتاح يوم الأسواق وشهدنا ضعف قوي جدا بالنسبة للباوند واليورو. كسر المنطقة وصل إلى منطقة ال 1.0360 وهي يعني شمعة قوية جدا. ممكن يعني خلال يوم الجمعة كانت شمعة قوية، ويوم افتتاح الأسواق كانت شمعة أقوى تقريبا 600 نقطة، فكسر المنطقة وأغلق أو استقر أسفل منها. يعني استمرارية الصعود السيناريو يلغى، فاستمرارية الهبوط الآن عودة الأسعار إلى منطقة 1.0360 مرة أخرى بإذن الله تعالى، حتى يتم انتهاء صعود الاندكس وعودة الباوند واليورو بإذن الله للصعود. أيضا اليورو نفس الشيء، كسر المنطقة ويستقر أسفل منها واستمرارية الهبوط. يعني آخر منطقة بإذن الله تعالى لليورو منطقة 0.9450 تقريبا، تعتبر منطقة قوية جدا واحتمالية بإذن الله تعالى التصحيح من هناك. بالنسبة للين ما زال يعني في منطقة البيع، لكن تلغى بسبب انه قوة الاندكس وكسره، فالآن يعني يلغى التحليل واستمرارية الصعود إلى مستويات ال 146 ومستويات ال 147.70 بإذن الله تعالى، وهي القمة التاريخية من 1998 بإذن الله تعالى. بالنسبة للدولار كندي أيضا يعني يلغى التحليل وتحقيق الأهداف البديلة واستمرارية الصعود إلى مستويات ال 138 أو 3850 بإذن الله تعالى. بالنسبة للفرنك أيضا تحقيق الهدف البديل واستمرارية الصعود إلى مستويات الواحد صحيح. بالنسبة للأسترالي دولار أيضا يعني استمرارية الهبوط وكسر المنطقة المحددة واستمراريته إلى مستويات الأهداف البديلة. حققنا الهدف الأول ومستمرين للهدف الثاني وهي مستويات 0.6250. بالنسبة لنيوزيلندي دولار أيضا يعني حققنا الهدف البديل ومستمرين للهدف الثاني وهي منطقة 0.5500 بإذن الله تعالى. بالنسبة للباوند ين أيضا يعني شهدنا زي ما احنا عارفين على الباوند ضعف قوي جدا أثر على الباوند ين، وصل إلى مستويات ال 148.60. يعني مستمرين بإذن الله تعالى بالبيع مرة أخرى وتحقيق الهدف وهي منطقة ال 148 مرة ثانية. بالنسبة لليورو ين يعني وصل إلى منطقة البيع، لكن يتم إلغاء اللي هو سيناريو الصعود. نعمل على اللي هي ننتظر كسر المنطقة الحالية وعملية بيع بإذن الله تعالى إلى مستويات 136. بالنسبة لليورو أسترالي حققنا الهدف الأول، مستمرين للهدف الثاني. بالنسبة للنفط
يعني وصلنا إلى منطقة الدخول، حققنا الهدف الأول، وما زلنا أيضا في مناطق الشراء لتحقيق الهدف الأول مرة ثانية، والهدف الثاني وهي منطقة 84 بإذن الله تعالى. يعني بهيك بنكون أجملنا جميع التحليلات الفنية لهذا الأسبوع. ننتظر وصول اندكس الدولار إلى منطقة 117.30 وهي القمة التاريخية، ومن هناك احتمالية الهبوط للدولار. هبوط الدولار في المنطقة المحددة يعتبر يعني قوة للعملات بإذن الله تعالى، وبداية صعود للعملات وضعف الدولار. يعني كان هناك تأثير قوي جدا لاندكس الدولار على العملات بشكل كبير جدا، يعني لم يسبق له مثيل. فبإذن الله تعالى خلال الأسبوع الماضي أو الأسبوع القادم بإذن الله تعالى يكون وصل إلى القمة التاريخية، ومن هناك يعني بلشت موجة الهبوط وتحقيق أو صعود العملات بإذن الله تعالى. يعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.